اذا السلام عليكم ومرحبا فيديو اخر وان شاء الله غادي نكملوا مع لي زابليكاسيون بالضبط مع ليماج ديريكت ou bien réciproque d'une partie par une application. Alors voilà, il y a l'application F de E dans F. هذه هي l'application ديالي وخديت واحد لا بارتي. هذه هي لا بارتي اللي ندور عليها، واحد لا بارتي غنسميها A. Alors les éléments de A واحد 5 ناقص 1. الصورة ديال واحد هي 0. الصورة ديال 5 حتى هي 0. الصورة ناقص 1 هي 3. دونك إلا دورت على هذه اللي دورت عليها 0 3 شنو كتسمى اف دو ا. صافي. دونك شنو هي اف دو ا؟ سي ليماج ديريكت دو ا بار اف. ليماج ديريكت دو ا بار اف. الوغ شنو هو لا ديفينيسيون ديال هاد اف دو ا؟ هذا هو لا ديفينيسيون. هي واحد لونسومبل فيها مثلا 0 فيها 3. هاد لي زاليمون 0 و 3 فين كينتميو لمجموعه اف. دونك غنسميهم انا y. صافي. دونك اف دو ا سي لونسومبل دي زاليمون y appartient à f tel que اي عنصر y كينتمي ل f دو a. مثلا 0 كينتمي ل f دو a. دونك كاين واحد العنصر كينتمي للمجموعه a على الاقل واحد. المهم كاين واحد العنصر كينتمي للمجموعه a بلي الصوره ديالو هي 0. مثلا شكون هما؟ لقينا 1 و 5. الصورة 1 هي 0، الصورة 5 هو 0. Donc شنو هي f de A؟ L'ensemble des éléments y appartient à f tel qu'il existe au moins على الأقل واحد. il existe au moins un élément x appartient à A. مثلا المثال خدينا y هو 0. شكون هو x؟ لقيت جوج، لقيت 1 ولقيت 5. صافي. بحيث الصورة 1 هي 0، الصورة 1 هي 0، الصورة 5 هي 0. tel que y c'est l'image du x. Donc هذه هي la définition. Ça fait? Alors f de A c'est l'ensemble des éléments y appartient à f tel qu'il existe au moins un élément x appartient à A tel que y égale f de x. Donc هذا هو التعريف ديال f de A. Donc إلا خديت واحد ليليمون، alors إلا كتبنا بحال هكا y appartient à f de A. صافي. شنو كيكافئ؟ Alors نقول شي y كينتمي ل f de A. Donc il existe un élément x appartient à A. كاين واحد x كينتمي ل A بحيث y c'est f de x. صافي. ندوزو دابا ليماج réciproque. Alors toujours عندي l'application f de E dans f. صافي. دابا إلا خديت واحد l'ensemble نسميها B. واحد la partie B de f. مثلا ناخذ 4 فيها 4 و 8. هي هذه لا بارتي اللي دورت عليها غنسميها بي. الوغ الا لاحظتوا معايا مزيان شكون هما لي زونتيسيدون دو 4؟ لي زونتيسيدون دو 4 سي 7 10 et moins 5. هما لي زونتيسيدون ديال هما اللي مرتبطين ب 4. لي زونتيسيدون دو 8 الوغ عندي 8 هنايا. نديرو هنا واحد العدد اخر، نديرو مثلا موان 2. صحيح موان 2. الوغ نعاود لي زونتيسيدون دو 4 سي 7 10 موان 5. لي زونتيسيدون دو 8 سي موان 2 اي 8. موان 2 هادي موان 2 اي 8. الوغ هاد المجموعه هادي شنو كتسمى؟ الا سميت هادي بي، هاد المجموعه هادي شنو فيها؟ فيها لي زونتيسيدون ديال لي زاليمون دو بي. فهمت؟ لي زاليمون مثلا 4 لي زونتيسيدون كاملين ديالو كاينين هنا اللي هما 7 و 10 و موان 5. 8 لي زونتيسيدون ديالو كاملين كاينين هنا اللي هو موان 2 و 8. الوغ هادي شنو كتسمى اف موان 1 دو بي. ليماج réciproque دو بي. صافي. دونك شنو لا ديفينيسيون؟ L'image réciproque de B, c'est l'ensemble des éléments. Alors, l'image réciproque, fin, j'ai E. Donc, غنسميهم X, ça fait. C'est l'ensemble des éléments X appartient à E, tel que. إلا لاحظتوا معايا مزيان، إلا خدينا شي عنصر من هاد F moins 1 de B، مثلا 7. الصورة ديال 7 فين جات في B. الصورة 7 هي 4 جاية في B. 10 الصورة ديالو جات هي 4 في B. moins 5 كذلك. موان 2 الصورة ديالو هي 8 جاية في بي، و 8 الصورة ديالو هي 8 جاية في بي. دونك اف موان 1 دو بي
هي l'ensemble des éléments x appartient à E tel que اي x كينتمي لهاد المجموعه هادي الصوره ديالو فين جات في B tel que f de x appartient à B. الوغ دابا الا كتبنا بصفه عامه الا خديت واحد العنصر x كينتمي ل f moins 1 de B اشنو كيكافئ باللي الصوره ديالو يعني f de x فين كنتمي appartient à B. دونك هذا هو لا ديفينيسيون ديال ليماج ديريكت et réciproque d'une partie. Voilà d'abord عندي بعض الخاصيات ديال l'image directe. Alors soit f واحد l'application de E dans f و A et B des parties ديال E. يعني A ضمن E وحتى B ضمن E. أنا عندي الخاصية الأولى. Alors إلا كان A ضمن B alors حتى f de A ضمن f de B. عندي f ديال A union B يعني l'image ديال A union B c'est l'image de A union l'image de B. L'image de A inter B est inclue dans l'image de A inter l'image de B. Et A est inclus dans l'image réciproque, F moins L est l'image réciproque de l'image de A. Alors, on va montrer là cette خاصيات. On va نمشي خاصية بخاصية. Donc, غادي نبدا بالأولى. Alors, غادي نفترضوا باللي A ضمن B وخصنا نمونطريو باللي l'image de A est inclus dans l'image de B. Alors, طبيعة الحال A ضمن E وحتى B ضمن E. Alors, ديما alors supposons نديرو الافتراض supposons que A est inclus dans B. Donc غادي نفترض باللي A ضمن B وخصني نمونطري هادي. دونك باش نمونطري هادي حنا كنعرفو باش نمونطريو ضمن غادي ناخدو شي عنصر كينتمي ل f دو A ونفترض ونبينو بلي كينتمي ل f دو B صافي. هاد العنصر اللي كينتمي ل f دو A غنسميه y. alors soit y appartient à f de A. ça y est donc عندنا y appartient à f de A. شنو كيكافئ حسب التعريف ديجا درنا التعريف. إلا كان y كينتمي ل f de A ça veut dire qu'il existe un élément x appartient à A tel que y c'est l'image de x. صافي مزيان. وحنا شنو عندنا حسب الافتراض عندنا A ضمن B صافي. دونك عندنا فوالا عندنا A ضمن B. je répète هادي قلنا y appartient à f de A ça veut dire qu'il existe un élément x appartient à A tel que y égale f de x. alors on a x appartient à A donc x appartient à B. هيا عقل مزيان هادي. دونك عندنا on a x appartient à A ها هو x appartient à A. donc x appartient à B علاش لأن A ضمن B صحيح. alors إلا كان x كينتمي ل B شنو كيعني هذا الصورة ديالو فين جات. donc f de x appartient f de B ديال القاعدة. إلا كان x كينتمي ل B دونك الصورة ديالو كتنتمي ل f de B. مزيان. ايوا شكون هو f de x حسب شكون هو f de c y. donc y appartient à f de B. شوفوا مزيان منين انطلقنا افترضنا باللي y كينتمي ل f de A ومونطرينا باللي y كينتمي ل f de B. دونك في الاول درت سوا دابا غندير دونك pour tout y appartient à f de A on a شنو كاينين on a y appartient à f de B. خذ اي y كينتمي ل f de A غادي نلقاو بان y كيكافئ شنو كاين هاد الجمله هادي. دونك f de A بمعنى المجموعه f de A راها ضمن المجموعه f de B. دونك احنا مونطرينا هادي. دونك فينالمون شنو غادي نقولوا si A est inclus dans B alors حتى f de A est inclus dans f de B. وهكا كنكونوا مونطرينا على الخاصيه الاولى. نمونطريو دابا على الخاصيه الثانيه. on a f l'image ça veut dire l'image de A union B égale l'image de A union l'image de B. حنا كنعرفوا توجور باش نمونطريو اون ايغاليتي خصنا نمونطريو باللي هادي ضمن هادي ونرجعو نمونطريو باللي هادي ضمن هادي صافي. دونك اول حاجه لوكال الاولى خصنا نمونطريو باللي f de A union B est inclus dans f de A union f de B
صافي. غادي نمونطري بلي هاد المجموعه هادي ضمن هادي، من بعد نمونطري هادي ضمن هادي وعاد نقول بلي راه متساوي. الوغ غادي ناخذ واحد العنصر كينتمي لهاد المجموعه، دونك سوا غادي نعرفوا باش نمونطريو لانكليزيون خصنا نمونطريو بان اي عنصر كينتمي لهاد لونسومبل خصو يكون كينتمي لهاد لونسومبل في نفس الوقت. صافي. دونك سوا y appartient f de a union b، وغادي نمونطري بلي هاد y كينتمي لهاد المجموعه. الوغ نعاود نكتب هنا y appartient f ديال a union b، ماذا يكفي؟ ديجا درناها، قلنا الا كان y كينتمي ل f ديال a union b، دونك il existe un élément x appartient à union b tel que y égale f de x. هادشي اللي كتبنا في التعريف. الا كان y كينتمي، هادشي اللي كتبنا في التعريف، الا كان y كينتمي للصوره ديال شي مجموعه، مثلا الصوره ديال المجموعه b، هادشي اللي كتبنا في الاخر. دونك ça veut dire qu'il existe un élément x appartient à b tel que y égale f de x. انا سميت المجموعه سميتها a union b. Donc il existe un élément x appartient à union b tel que y égale f de x. Alors ملي كنقول x appartient à union b ça veut dire شنو كيعني هذا؟ x كينتمي للاتحاد ديالو، يعني اما x كينتمي ل a ولا x appartient b. alors عندنا جوج افتراض. alors الحاله الاولى نديرو si x appartient à a، نفترضوا باللي x ديالنا كينتمي ل a، مزيان. alors x appartient à a شنو كيعني هذا؟ الصورة ديال x فين كتنتمي ل f de a. دونك f de x إلا كانت f de x كتنتمي ل f de a راه اوتوماتيكمون كتنتمي حتى ل f de a اتحاد f de b. صافي. لحقاش f de a f de x كتنتمي ل f de a، و f de a راه ضمن هادي، بحال هادي هي المجموعة الصغيرة وهادي المجموعة الكبيرة. صافي. Alors x كتنتمي ل a، donc f de x appartient à f de a، donc f de x appartient à f de a union f de b. شكون هو f de x؟ فوالا ها هو f de x c'est y، donc y appartient f de a union f de b. احنا مونطرينا. الحالة الثانية سي y، هنا درنا سي x appartient à. الحالة الثانية غنديرو سي x appartient à b. Donc نفس الشيء x appartient à b، donc f de x كينتمي ل f de b. صافي. مادام x كينتمي ل b دونك الصورة ديالو كنتمي ل f de b، donc f de x appartient، إلا كان كينتمي ل f de b راه كينتمي حتى ل f de a اتحاد f de b. وشكون هو f de x؟ c'est y، donc y appartient ل f de a union f de b. دونك احنا مونطرينها. دونك في كلتا الحالتين مونطرينا باللي y كينتمي ل f de a union f de b. صافي. دونك شوفوا معايا مزيان، انطلقنا باش نمونطريو على هادي، اختارينا واحد العنصر سميناه y كينتمي لهاد المجموعه وبغينا نمونطريوه كينتمي لهاد المجموعه. منين سمينا y كينتمي لهاد المجموعه قلنا سافو دير كاين واحد العنصر x كينتمي ل a اتحاد b والصوره ديال x هي y. صافي. الوغ هاد x هذا اللي كينتمي ل a اتحاد b اما كينتمي ل a ولا كينتمي ل b. درنا الحاله الاولى الا كان x كينتمي ل a ومونطرينا باللي y راه كينتمي ل f de a union b. الحاله الثانيه افترضنا x كينتمي ل b ولقينا باللي y حتى كينتمي ل f de a union f de b. دونك دابا غادي نعمم. دونك شنو غادي نقول فينالمون؟ دونك pour tout y appartient f de a union b، قلنا y مالو راه كينتمي ل f de a union f de b. اذا شنو كيعني هذا؟ كيعني هاد المجموعه هادي ضمن هاد المجموعه هادي، دونك f ديال a union b est inclus dans f de a union f de b. دونك احنا الاولى مونطريناها. دابا غنمشيو للدوزيام كا. شنو خصنا نمونطريو؟ خصنا نمونطريو هادي ضمن هادي، دونك نمونطريو بلي f de a union f de b خصنا نمونطريوها est inclus dans f de a union b. الوغ ركزوا معايا مزيان، عندي لا بارتي a. صافي. عندي لا بارتي a est inclus dans a union b، معروفه هادي.
A راها ضمن اتحاد B، وحتى B راها ضمن اتحاد B. امبليك إلا كانت A ضمن هادي حسب الخاصية الأولى اللي مونطرينا. شنو مونطرينا في الخاصية الأولى؟ قلنا إلا كانت A ضمن B دونك حتى F دو A ضمن F دو B. حنا عندنا A ضمن هادي، إذا حتى ليماج دو A راها ضمن ليماج ديال A يونيون B، وحتى ليماج دو B ليماج دو B راها ضمن ليماج ديال A يونيون B. إيوا ركزو معايا مزيان، عندي هادي ضمن هادي وهادي ضمن هادي، الوغ الاتحاد ديالهم هذا فين غادي يكون؟ غادي يكون ضمن هادي. دونك فينالمون شنو غادي نقول؟ F دو A يونيون F دو B، هادي اتحاد هادي راها ضمن هادي، ضمن F دو A يونيون B. وهكا كنكونو مونطرينا هادي. دونك مونطرينا هادي ضمن هادي ومونطرينا هادي ضمن هادي، دونك كي دايرين راهم متساويين. دونك فينالمون F دو A يونيون B غنديرو إيغال F دو A يونيون F دو B. دونك نمونطريو على الخاصية الثالثة، F ديال A تقاطع B est inclus dans F de A inter F de B. الوغ شنو كنعرفو؟ عندنا قلنا A inter B راه تنكلي دون A، حتى A inter B التقاطع ديال A و B راه ضمن B. مزيان. دونك هادي ضمن هادي، دونك حتى ليماج ديال هادي ضمن ليماج ديال هادي. دونك F ديال A inter B تنكلي دون F de A، وحتى F A inter B تنكلي دون F de B. حنا كنعرفو هادي ضمن هادي وهادي ضمن هادي. بحال مثلا ملي كنقول مثلا نقول A ضمن مثلا واحد المجموعة F أو E، و A ضمن F صافي، A ضمن E و ضمن F، ألوغ A راها ضمن E انتر F صافي. إلا كانت يعني ضمن E وفي نفس الوقت ضمن F، إذا دونك A راها كاينة في التقاطع ديال O F. دونك نفس الشيء هادي سميها A، هي هادي كتعاود، وهادي سميها E وهادي سميها F. دونك الاستنتاج ديالي F ديال A انتر B راه تنكلي في ماذا؟ التقاطع ديال هاد الجوج F دو A انتر F دو B. وهكا كنكونو مونطرينا على الخاصية. نمشيو للخاصية 4. الوغ عندي قلنا A est inclus dans F moins 1 F دو A. الوغ باش نمونطري على الخاصية غادي ناخد واحد العنصر X كينتمي ل A، خصني نمونطري بلي راه كينتمي هنا. دونك سوا X appartient à A. الوغ مادام X appartient à A دونك F دو X فين جات؟ راها appartient F دو A صافي. ومادامت F دو X كتنتمي ل F دو A دونك هذا كينتمي لهاد المجموعة هادي. دونك لونتيسيدون ديال هذا فين جا؟ راه جا في ليماج ريسيبروك ديال هادي اصلا راها فين جايه؟ جايه في اف. عندي دابا لابليكاسيون اف منين؟ من او لاف. ا جايه هنا، الصوره ديالها جايه هنا صافي. الوغ اكس كينتمي هنا لا، الصوره ديالو جايه هنا في اف دو ا. الوغ مادام اف دو اكس كينتمي لاف دو ا، الوغ لونتيسيدون ديال اف دو اكس شحال ما كان عنده، يعني لي زونتيسيدون ديالو، لي زونتيسيدون ديالهم فين جايين في ليماج ريسيبروك ديال اف دو ا، يعني اف موان 1 ديال اف دو ا. الوغ من بين لي زين او بين لي زونتيسيدون ديال اف دو اكس كاين اكس، سي ان لونتيسيدون. دونك اللونتيسيدون ديال اف دو اكس كاين اكس، واحد منهم يقدروا يكونوا عنده بزاف، انا اختاريت واحد اللي هو اكس. الوغ اكس فين كاين؟ راه كاين في ليماج ريسيبروك ديال هادي. شنو هي ليماج ريسيبروك؟ سا فو دير اف موان 1 اف دو ا. وهاني مونطريت، انطلقت من اكس ابارتي ا ا ومونطريت بلي اكس كينتمي. دونك غادي نعمم دابا. دونك بور تو اكس ابارتي ا ا شنو عندنا؟ اكس ابارتي اف موان 1 اف دو ا. شنو كيعني هذا؟ كيعني بلي ا ايت انكلي دون اف موان 1 اف دو ا. هكا كنكون برهنت على الخاصية الرابعة.